السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم جيت نشارك معكم هاد الجلابه هذه ديال الموديل الاسباني كما كتشوفوا معايا، مخدومة في القب وفي الكمام. شوفوا ال finition كي تيجي متقون. هاد الجهة هذه كتكون ورا الخدمة، يعني القب تيجي مدرق داك l'ourlet، تيجي القب ديالها كبير. هنا راه مجموعة بالرانده الجلابه كاملة. شوفوا ال finition البنات، هاد ديما نقول كتجي جلابه زوينة. هذه الملاقيه ديالها اللي في الهبطه، هبطه حتى لتحت، حتى هي متقونه وزوينه. نتمنى يكون هذا الموديل نال الاعجاب ديالكم. راه عندي الفيديو الطريقة ديال التلصاق ديال القب وديال الكمام، اللي باقا ما تفرجاتش فيه دخل تفرج فيه. هادو الكمام تيجيو متقونين، ال finition ما كيبانش كاع العيب ديال التلصاق ديال الموديل الاسباني. كما كتشوفوا الكمام كبار. تيجي هذا الموديل زوين والخدمة ديالو متقونه. الجلابه مجموعة بالرانده كاملة. القب تيجي بهذا الشكل هذا، كيجي مقلوب طايح على الكتاف. هاد الجلابه راه بالقميص ديالها في الهبطه، دايرة ليها غاد ملاقيه خفيفة هابطة حتى لتحت، والقميص ديالها حتى هو مخدوم بالضرس المائل متكيه. هاد اللوين زويون جاو مواتيين بعضياتهم. كما تتشوفوا راه خدمت القميص خفيف حتى هو ملاقي بالرانده. والسنينات في الكمام. هاد الموديل كيجي زوين وبصحة مولاتها، بالصحة والراحة، وبسلامة عليكم. ونخليكم مع الفيديو.